مجمع الأندلس التعليمي، تعلم عصري ملهم بهوية وطنية وقيم إسلامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الطلاب في درس جديد من دروس الرياضيات للصف السابع. عنوان درسنا لهذا اليوم هو حل معادلات ذات خطوتين. والهدف الوطنية هي بالعلم نبني قطر. نتابع إذن مع بعض الأنشطة في إطار التهيئة لهذا الدرس. والسؤال الأول: حل المعادلة 5x زائد 3x يساوي 16 باستعمال خاصية تجميع الحدود المتشابهة. سيصبح الطرف الأول للمعادلة مساو ل8x، وتصبح المعادلة 8x يساوي 16. بقسمة طرفي المعادلة على 8 نتحصل على x يساوي 2. نعم. نتابع مع المعادلة التالية التي سنستعمل فيها أيضا خصائص الطرح للمقادير الجبرية. سالب 2y زائد 4y يساوي 10. طبعا بجمع المقادير المتشابهة أو الحدود المتشابهة في الطرف الأول يصبح لدي 2y يساوي 10. بالتالي y يساوي 10 تقسيم 2 وهي 5. نتابع وسنتدرب من خلال هذا النشاط عن استعمال مخطط الأشرطة لحل المعادلات. تابعوا معنا المعادلة التالية: 4d زائد 5 يساوي 13. سأعتمد مخطط الأشرطة لحل هذه المعادلة. تابعوا هذا الرسم الذي يمثل الأشرطة. إذن لدينا المجموع وهو الشريط الأزرق وقيمته 13، يمثل 4 قطع متساوية قيمة كل منها d زائد 5. بالتالي لو أردت الحصول على قيمة 4d فهي 13 محذوف منها 5، أو 13 ناقص 5. نكتب ذلك. إذن 4d يساوي 13 ناقص 5، ثم بقسمة طرفي المعادلة على 4 نتحصل على التالي ونتمكن من إيجاد قيمة المجهول. d يساوي 8 تقسيم 4 يساوي 2. هكذا نكون قد قمنا بحل المعادلة وإيجاد قيمة المتغير فيها. نواصل مع معادلة بشكل آخر. لدينا 6w زائد 2 يساوي 14. لابد في البداية أن أتخلص من 2 في طرف المعادلة الأول بطرح كل طرف من طرفي المعادلة ب2. نعم، سيصبح لدي 6w يساوي 12 ومنها w يساوي 2. نتابع إذن في فقرة لتمهيد أكثر للنص أو للدرس. لدينا 4 أمثال العدد n مضاف إليه 3 يساوي 47. اكتب معادلة يمكنك استعمالها لإيجاد هذا العدد، ثم سنبحث عن قيمة n الذي يمثله. نتابع إذن. لدينا 4 أمثال العدد n، إذن يكفي أن نضرب العدد n في 4 مضاف إليه. إذن نتيجة عملية جمع ستكون عملية جمع زائد 3، المجموع يساوي 47. طبعا سأتخلص من 3 في حدها الأول بطرح طرفي المعادلة ب3. تابعوا. إذن سأطرح 3 ويصبح لدي التالي 4n يساوي 47 ناقص 3. نعم، إذن 4n يساوي 44 تقسيم 4 مساوي ل11. بالتالي وجدت قيمة المتغير n وقمت بحل المعادلة. نتابع في فقرة تدرب وتحقق هذا النشاط التالي. حل أحمد المعادلة 2x زائد 4 يساوي 10 بطريقة غير صحيحة،
وقال إن الحل هو x يساوي 7. السؤال الأول: ما الحل الصحيح؟ ثم حسب رأيك ما الخطأ الذي ربما وقع فيه أحمد؟ سنبدأ بإعادة كتابة المعادلة، وهي 2x زائد 4. عند طرح 4 من طرفي المعادلة نتحصل على التالي: 2x يساوي 10 ناقص 4، يعني 2x يساوي 6، وبالتالي x يساوي 6 تقسيم 2، والناتج يساوي 3. إذن الخطأ الذي ربما وقع فيه أحمد هو في نقله ل4 من الطرف الأول إلى الطرف الثاني لم يغير إشارتها، إذا كانت زائد 4. ليغير مكانها في طرف المعادلة من الطرف الأول إلى الطرف الثاني لابد أن أقلب إشارتها وتصبح سالبة. نتابع ونبدأ مع المثال الأول: وحل معادلات ذات خطوتين باستعمال النماذج. يقول نص التمرين: أنفق سعود وصديقاه 84 ريالا قطريا على شراء تذاكر سينما وعلبة فشار. كيف يمكنهم معرفة ثمن تذكرة السينما الواحدة، علما وأن علبة الفشار ثمنها 24 ريالا قطريا، وعلما وأنهم اشتروا 3 تذاكر؟ إذن ثمن التذكرة سيكون مجهول المعادلة أو متغيرها. إذن كم لدينا من تذكرة؟ 3 تذاكر. إذن تابعوا، سأستعمل مخطط الأشرطة ومعادلة لتمثيل الموقف. إذن المبلغ المدفوع كما تشاهدون انطلاقا من نص التمرين هو 84 ريال. تمثل هذا المبلغ في شراء 3 تذاكر، وكل منها مجهول كثمن سنرمز له بالحرف M، ثم علبة فشار وثمنها 24 ريال. من خلال مخطط الأشرطة يمكن أن نستنتج المعادلة التالية: 84 يساوي 3M، وهي 3 تذاكر، زائد علبة فشار، زائد 24. بإمكاني أيضا أن أستعمل خاصية الطرح للمساواة، يعني سأقوم بعزل الحد الذي يتضمن المتغير. كيف ذلك؟ سأتخلص من 24 في هذه الجهة، يكفي أن أطرحها طرفي المعادلة ب24، ويصبح لدي في الأخير 3M يساوي 60. بإمكاني أن أواصل أيضا وأحدد قيمة M بقسمة طرفي المعادلة على 3 لأتحصل في الأخير على M يساوي 20، وهو ثمن تذكرة السينما الواحدة. الآن عزيزي الطالب، المجال أمامك مفتوح لتوقف الفيديو وتحاول مع هذا النشاط. سأقرأ، نتابع. استأجر أحمد حذاء بولينج مقابل 4 ريال قطري، ولعب جولتي بولينج. كانت التكلفة الإجمالية لذلك 22 ريالا قطريا. كم كانت تكلفة كل جولة؟ وسنرمز لها بB لأن مجهول. أكمل نماذج الأشرطة أدناه ثم حل المسألة. تابعوا جيدا. كم كانت قيمة المبلغ المدفوع مقابل جولتي بولينج وكراء حذاء؟ نعم، إذن دفع أحمد 22 ريال مقابل ماذا؟ رسم استئجار الحذاء كان 4 ريال. إذن أصبح لدي واضح الآن. إذن 4 زائد B وكل B تمثل تكلفة كل جولة يساوي 22. يمكن أن نقسمها بالشكل التالي: 4 و4. إذن رسم حذاء أو رسم استئجار الحذاء. ماذا بقي من المبلغ المدفوع؟ 18. ماذا يمثل 18؟ يمثل B زائد B. ثمن أو تكلفة الجولتين. إذن تكلفة الجولتين يساوي 18. بقسمة 18 على 2 نتحصل على التالي، أي تكلفة كل جولة
ستصبح 9، لأن 9 زائد 9 يساوي 18، وأيضا 9 ضارب 2 يساوي 18. بعدها نستنتج مباشرة إذا تكلفة الجولة الواحدة تساوي 9 ريالا قطريا. نتابع مع المثال الثاني الآن، ويتضمن حل المعادلات ذات خطوتين جبريا. نتابع كالعادة. كان لدى حسن رصيد قيمته 21.61 ريالا قطريا في بطاقة هدية يمكن استعمالها لشراء تطبيقات عبر الإنترنت، فاشترى عددا من التطبيقات تكلفة الواحدة منها 1.29 ريالا قطريا. بقي في البطاقة رصيد قيمته 10 ريالا قطريا. كم تطبيقا اشترى حسن؟ إذن سنبحث في عدد التطبيقات التي اشتراها حسن. تابعوا جيدا. إذن الرصيد الابتدائي في بطاقة الهدية كان 21.61. نعم، تكلفة التطبيق الواحد هي 1.29 ريالا قطريا. عدد التطبيقات هو الذي سنبحث عنه، أو هو مجهول المعادلة، إذن سنرمز له بالحرف D. يساوي ماذا؟ الرصيد المتبقي وقيمته حسب نص التمرين 10 ريالا قطريا. بالتالي أصبحت لدي المعادلة واضحة الآن. إذن 21.61 ناقص 1.29 دي يساوي 10. باستعمال خاصية الطرح لعزل المتغير في طرف من طرفي المعادلة نتحصل على التالي: سالب 1.29 دي يساوي سالب 11.61. بقسمة طرفي المعادلة على معامل المتغير وهو سالب 1.29 نتحصل على قيمة دي، وبالتالي دي يساوي 9. نواصل معا مع حاول أن تحل وتقويم بنائي. بإمكانك طبعا عزيزي الطالب إيقاف الفيديو والمحاولة في هذا النشاط. سأقرأ نصه. أنفقت سميرة مبلغا يقل 38 ريالا قطريا عن 3 أمثال ما أنفقه سالم في شراء حلوى. اكتب معادلة وحلها لإيجاد المبلغ الذي أنفقه سالم. نفترض أن X يمثل ما أنفقه سالم. بما أن X هو يمثل ما أنفقه سالم، فثلاثة أمثال المبلغ أو 3 أمثال ما أنفقه سالم سنرمز له طبعا ب3X. ما أنفقته سميرة يقل عن ذلك ب38 ريالا قطريا. بالتالي ستكون لدي المعادلة التالية: 3X ناقص 38 يساوي المبلغ الذي أنفقته سميرة وهو 10 ريالا قطريا. طبعا يمكنه أن نضيف 38 لطرفي المعادلة لأعزل المتغيرة في جهة من جهاتها أو في طرف من أطرافها. بالتالي 3x يساوي 38 زائد 10، ومنها x يساوي 48 تقسيم 3، وطبعا قيمة الx يساوي 16. بإيجاد قيمة المجهول نكون قد قمنا بحل المعادلة وإيجاد قيمة المتغير. نواصل مع المثال الأخير، وهي مقارنة الحلول الجبرية والحلول الحسابية. لدينا النشاط التالي: في فرقة موسيقية عدد عازفي البوق يزيد بمقدار عازفين عن ماذا؟ عن ربع عدد عازفي الفرقة كلها. ما عدد العازفين في الفرقة؟ علما وأن في الفرقة لدينا 18 عازف بوق. إذن نتابع كيف سنمكن أن نقارن الحلول الجبرية والحلول الحسابية. تابعوا جيدا. بالنسبة للحل الجبري هو إعادة صياغة نص التمرين
في شكل معادلة. كيف ذلك؟ إذا قلنا يزيد بمقدار عازفين، إذا ستكون عملية زائد عن ربع عدد العازفين الذي سنرمز له بالمتغير ب، ومنها نستنتج المعادلة الأولى. إذا ربع ب وهو ربع عدد عازفي الفرقة زائد عازفين يساوي عدد عازفي البوق وهو 18. إذا بعملية الطرح بطرح 2 لطرفي المعادلة نتحصل على التالي: ربع ب يساوي 16، ثم في الضرب بطرفي المعادلة في مقلوب الربع وهو 4/1 نتحصل على ب يساوي 64. إذا ببساطة العملية الأولى هي طرح لعزل متغير في طرف المعادلة، ثم نضرب في مقلوب معامل المتغير ليبقى لدينا في الأخير قيمة المتغير، ونتمكن طبعا من حل المعادلة جبريا. إذا نواصل. إذا يوجد كخلاصة طبعا 64 عازفا في الفرقة. في الأخير حاول أن تحل عزيزي الطالب، طبعا المجال دائما مفتوح للمحاولة وإيقاف الفيديو. إذا نص التمرين: ركض ناصر 24 دورة في سباق جر يعود ريعه للأعمال الخيرية، ثم مشى مسافة 0.2 كيلومتر إلى منصة تقديم الميداليات. بلغ إجمالي المسافة التي قطعها ناصر 29.6 كيلومتر. ما المسافة التي قطعها في كل دورة؟ وضح إجابتك. نتابع. إذن لنفترض أن X هي المسافة التي قطعها ناصر في كل دورة. إذن كم قطع ناصر في 24 دورة؟ شكرا لكم. نعم، 24X. إذا المسافة المقطوعة في 24 دورة يساوي 24X. أضاف إليهم مسافة ماذا؟ 0.2 ليكون مجموع المسافة 29.6. تابعوا. إذن هذه هي المعادلة التي نبحث عنها. الآن تمكنت من صياغة التمرين في شكل معادلة جبرية. تابعوا. إذن سأقوم بنفس الخصائص بعملية الطرح لعزل المتغير. إذن يصبح لدي 24x يساوي 29.6 ناقص 0.2. بعدها بعملية قسمة بسيطة على 24 نتحصل على x يساوي 1.225 كيلومتر. إذن المسافة التي قطعها ناصر في الدورة الواحدة هي 1.225 كيلومتر. إذن سنمر إلى الغلق والتقييم الختامي التالي. بإمكانك طبعا، وهو المجال الأمثل، لأن تحاول حل المعادلة التالية. نصها: n على 10 زائد 7 يساوي 10. شكرا على المحاولة، ونواصل. إذن ببساطة بعملية طرح لطرفي المعادلة نتحصل على n على 10 يساوي 10 ناقص 7. بعدها سأضرب في مقلوب 1 على 10، يعني سأضرب في 10 طرفي المعادلة ونتحصل على التالي. إذن n يساوي 30. إلى هنا أعزائي الطلاب ينتهي درسنا. شكرا على المتابعة. لا ننسى طبعا حل الواجب وهو تمرين 13 صفحة 78. إلى لقاء جديد في درس جديد من دروس الرياضيات إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.